مرحبا بكم الناس الكل، معاكم ازيك جايز على فري فاير. وكان عجبكم تقرير اعملوا لايك وابوني واكتبوا لي في التعليقات شنو هو المشكله اللي عملتها والحاجات البيعات. هاي توا ندخلوا لكريزي كيك. كريزي كيك به توا تفرج العدد اللي باش نطيحهم. توا فما بيرسوناج اسمه رونالدو. مرة استنى خلوه. فما لوك وانيا. هو توا هما قالولنا شد 3 مفاتح. اني باش نحاول نشدهم. هاكا نشوفوا عادي هادو بشكل عام. نحل لنا كومنتهم كل الفيديوهات، اما معاكم نعمل كل شيء. شوفوا هاي البارتي نتاعهم تاع الكادويات، انا خذيتها الكل. اختاروا اي كرة نحط. اكتبوا لي في التعليقات في الفيديو الجاي نحط لكم. هذيا نعملهاش برشا، غالية شوي. طبعا نكملوا نلعبوا في كريزي كيك. هاي هاي ترى نعديه، هذا نعديه. عديته. لازمك ديما تلصق لهم شوية، حتى كل ما يتيح واحد تربح سكور. هاك بلوس 10 لي عاد. والله حبيت الماركة هروح. هايك شفته. ليه شفتوها محليها الفازة في البحر. والله ديما نعملها يعني. هذيك يبدو قدامي برشا من الناس هكا. هو مفتاح فينا واحد، زلنا واحد بركة لمو. راهو مش في كل طرح راهو تلقاو 3، في كل طرح تلقاو واحد، وفي كل كمل 3 طراح يخرج لك مفتاح، يخرج لك 3 مفاتح. استنى ندبر هذا هاكا هاكا. والله عايشك وانا نيشك. هاهما الكنوز. نختار هذايا هذايا هذايا. به محلاها هذه اللعبة، نحب نلعب. ما عينيش توا نلعبوا كريزي كيك. خليت 3 كنوز. توا ندبر 4000 فلوس نعمل تيراج وسور معاكم. شقولكم كي توا نقصوا نلعبوا فري فاير. هيا استنى. هيا نعمل هذا الطرح ونمشي. عديت. كي نخسر المرة الجاية وقتها نمشي. ها ولي عاد توا خسرنا. نخرجوا توا نلعبوا الفري فاير، اللعبة الشهيرة ملوك فري فاير. اني توا باش نلقاوهم. ترى ندخلوا توا. اللي حب الاي دي تاع علي عمر توا نعمل لكم البروفيل نتاعو وانتم تحطوا له نقصد تبعثوا له انفيتاسيون وكل دوموند امي. وي توا نمشيو علي عمر زعما ونوريكم حشيشة والله صاحبي ديما يبعثلي نحل كونيكسيون. بربي كان واحد منكم عنده شخصية كرونو بتاع كريستيانو رونالدو يحاول يقولي بقديش من جامون هكاكا يتشري. والله ما تصوروش قديش هي نشريها ككرونو. نحب نشوف زيادة كيما الوك القوة متاعو اقوى اضعف. ما عندوش كيما ادم طفلة اخرى والله نسيت اسمها. به نعطيكم تحدي
تكتبوا لي اسامي شخصيات فري فاير الكل من غير ما تنقلوا. هذاك التحدي والله اللي نجم اللي جابهم صحاح نقول له يبعث لي شو اسمه اي جي نتاعو ونعملوا فيديو مع بعضنا مع علي عمر. اسمع الريح ها هو الوك ديما نختار هكاكا نلبس شهشة هكاكا على ما يجي على نيتي قال تونسي. وهو شناخو زعما شناخو هيت هذي جيتهم الكل. نمشي توا ندقاجيو توا ندقاجيو توا هاي في وقت يوفى التليشارجمون توا راني بيني انا والكونيكسيون 13 متر محبتش تمشي هالمرجيت نحطها عند راسي. توا نلعبو ثم رجاء ندخل او توا العشية باش يجي لداري صاحبي الدو وتوا نعملو شيخة ونعملو فيديو ونبعثوها ونسبريميوها ونبعثوها. قولوا لي عاد شكون لي اقوى انا ولا صاحبي دالي. هاي وش بيها توا ناقصين احنا. في دي جور دو استنيني خد نقرا هو كاين هل تولي تصويرتي غزلي تحت كاو تحت ودرون جايين هيا باش نعملوا حرب عالمية زعما انا قد يكسر من الدرون وزاد الدرون يضربوا بس عجل اوغ خليني كي نبدا نتكربس من بلونجون. قتلناهم الكل توا وقت محسوب قتلتك كيكا برشا شبني تحت كاو اللي خرج يضرب ما تعبش الفرق ملا أسس قاعدة تجري وراي أسس موتورة وجاني تراك كرونو جاني كرونو طلع فوق ظهري يا سيدك يقتل فيهم بساقية. كريستيانو رونالدو يتقدم ويضرب الدرون زعما يطلعوا لي استنى يظهر لي ليفل مو كريستيانو عملوا ودفع مليار باش يعملوا بيرسوناج. الناس الكل بالاوغ بس السوني بديت نطير كرونو مسكين خويا هيا بس اني طلعت شبيني بديت نتقلب بس توا زعما توا ناخو كرونو
اي هبطوا لي كرتوشة عندي. تصير الناس الكل باش تحكاو كان انا سير هتشوف نزلت طحت كاو والله علي هدول نتشوفوا كسرناها. ملا كنت شيزو في الاخر كريستيانو رونالدو بشي ولي صاحبي. يا عزيز ربحت شخصية كرونو ومع شطحة. وري تفلك عليك وري انتي ما عنديش كرونو، هو قاعد وحده يشطح. نعمل كيف ولي هو وري كيفي قد يعادوا بالشطح. انا لا برتيها كيكة حولها برتيها كيكة. اغزر انا باش نعمل الشطح. انت حسلفي معاه ما عنديش نعمل هذي. فازت كريستيانو هذا اغزر هذي بس تافي فيديو سيلفي. تافي فيديو هاي توا نخرجوا توا. هاي استنى تخيلوا كان توا مدولي كرونو نموت بالفرحة. ما حرينا استنى مدولي شنو مدولي هنا شنو يا ربي انا وزهري الشي يطلع لي نصعد ما لو يمشقوا بل هو Chihuahua solto. يتكلم بالبرتغال وكريستيانو يتكلم بالبرتغال، هو بلغتهم يقولوا برتغال. suivez les informations de باهي كثرتوا على مصابكم. شفتش ليفينمون
نلعبوا عليه، قالوا لي عليها هذه تطلعش جديدة أنا في باليش. عندي برشا والله، عندي برشا وتجوزي دا والله حبيت نلعبها اكيد. استنى كان تحبوا تشوفوا الكونت تاع عمر عليكم. استنى هو علي عمر حشيشة تو بعد ترحيل وين علي عمر. نخلي لكم شوية وقت باش تنقلوا الاي جي ولا اعملوا بوز. هاي السكين تاعو شدت سيف وهاكم اخر الحاجات خداو كل شي فاير باس. في الكونت الاخر عندي منهم الكل هذا، والكونت الاخر دفعت عليه 3 ملايين. افهم يعني. استنى توا نلعبوا مادام باش نذبح برونو. توا ونصحكم توا تحلوا التليفون وتلعبوا، كان توا تفرجوا فيا. توا لازمكم تربحوا برونو. لا فرصة لا تعاد، فرصة تو باش نقعد نهار كامل نلعب. او داري جاي بحثي يعني باش يزيدني وقت في الاورديناتور في البيسي اللي نلعب فيه. لما حنا الكونت بتاع البيسي اما توا نعبيوها كيدات. توا نلعب لكم برو عمركم لا جيتوها. قبل كنت ما نعرفش على عمر، كان هو يبعث لي زانفيتاسيون انا ما نقبل مانيش نقبل فيه. افهم يعني كان يبعث النوب طفل نوب كيفي. شنو نعملو؟ مجيا شكون يهبط عيني شوبة غدوة باش يسبب. كان خطفت وكان ما خطفتش في لماء. حتى ننصحكم هكاك تو نلعبوا برو حد راه العالم حد. وهذه من اول الفيديوهات اللي باش نهبطها نقعد فيها 17 دقيقة قبل كنت نضرب درج ولا دريجين. اما مع اعز مشاهدين عندي باش نهبط حتى نص ساعة. هاي نلعبوا رايح ونقص ريقل أمريكا. هبط بموتور هنا يفيه هذا حتى الجري ما نجريوش. بس خل نوري لخويا هذا. سكيت بورد انا صاحي هبطي. بدلت اسم صاحبي هكا ضربته. مرتنا عاد يبرا بيش قتلنا شلون عنده شخصية كريستيانو رونالدو. لا والله عنده الحق. لا معقول هذا معقول. والرجل مسلح قوي
وي مش نورمال الحمد. والله توا مش من نص ساعة ونقص. نحبكم برشا قلت انا توا باش خلينا نستدعى صاحبي وليني. فاير باس ديما نحب نلم اللبسات نتاعها الفاير باس هذيك اعز حاجة عندي اللبسة متاع الفاير باس. شو يعملوا هذوكم اللي عطاوهم لي 10 كعبات منهم؟ شو عندهم يعملوا بربي؟ خلنا نعمل تيرار ادعي وان شاء الله يجيني واحد رونالدو. هاي جيتني هذيك ساك ورونالدو عاد الأهم، يعني يعطوني أضعف حاجات وخليو رونالدو الأهم. نستدعى كل ما حبش في لامئ. نوريكم السكين نتاعو والاي دي. هو كسكين هو ديما يلعب انا كل سبت هكا. حتى انا عندي برشا مبعثتش فيديو على اليوتيوب. هاي توا نلعب تو نعاود نهبط لكم فيديو اقوى من هكا مع خويا الالو. نلعب ونكون افهموا يعني. قتلته وهو قتلني عاركو معروف حسيبه. هيد شوت 550 ضربة من الكل حتى الضربة 100 ومن الساقين من البلاصة هذيك من الساقين وكل هذيك 75. أنا ديما نضرب هذيك فاصل 100 ساعات تخطفني 75. هو اللي هبطني نضرب ايش بيهم ما يخلونيش نضرب. حبيت نعطيه هيد شوت نقبلو تم اني مسكين خويا.
أنا خايف من حاجة. شنو هذا؟ نكملوا هالدرج ولا هالأربعة دقايق. يعني مستانس نجري كل مش هذوما. أما مزجوب على الكورونا. والله هنا أول ما جيت قلت خسر له اسمه على رسمي. شنو هو هذا الكل؟ شنو هو؟ عرفت والله عرفت. فهمتش انا ذيك اش تعمل علي مجعولة. ما نحبش ناخوهم يذوكم سكينات. انا نحب ناخو منا، نحب ناخو الكل ماجيك. هاي شوفوا واحد قالوك اي حقا نوريكم الشطحات اللي عندي. تقولوش انا نوب راهو الكونت هذا عنده جمعة من اللي عملته. وعندي والله كونت اخر عندي جدا نلعب بيه فيه كريمينال. عندي كريمينال اصفر واحمر وازرق. افهموا يا المشاهدين الرائعين الراقين المفتشين كل شيء انتم. نحب توا انا نسوق الموتور. ما فهمتش انا باش نضربه هذيك الحاجه اللي ما فهمتهاش. مو انا وصاحبي توامه. شو نضرب عارف توا نلعب. توا عندي نص ساعة وانا نلعب. فما واحدة. ظهري. اللي عنده كرونو يكتب لي في التعليقات ويكتب لي قديت جا مشري وكيف يدبروا وعلاش دبروا وين نزل وقل لي في الليفينمون ولا وين. قل لي كان خذاه. قولوا لي كل شيء باهي. انا جو سوي كوريو نحب نعرف كل شيء. هاي انا اللي نهبط صاحبي بالكره. اني هذيك فيها نعرف ايش فيها.
توا نمشيو نلعبو. قنابل عندي صبر منين ندبروهم، نزعمل في الوحدات هذيك الحوار نرجع نمشي مندبرش على وين المكابد حتى ريان نقراو الجمعة الجاية لو 18 مثلا. لو 18 يصلوا. هاي نكملوا الجمعة هذي وكاهو نصلوا ونرجعوا مع بعضنا ولا لا؟ وعندنا جمعة أونلاين. الجمعة باش يعملوها بالسكايب. ريت أنا في الجمعة اللي نرجعها الأولانية لا سمعتي معاهم المرة هذي. وأنا جبت اللي كيك يجوا غادوك أنا ديما نقضي. أنا نخدم نقضي ونقضي عندي هاني ما تدرنيش معاهم هما في الدار. نحب يحتفلوا هكا من أصحابي الكل لعبت معاهم بأنواعهم وبأشكال. هاي توا فات الفيديو توا باش نبعثها وكل. هاي باي للفيديو القادم.